والله ندير لكم، قلنا ندير لكم فيديو هكا من بالعباس. شوف شوف معزة توفيق، شوف شفتها؟ هذا شحال داير البري. ندو هادي وحده، هادي هادي وحده هاو هاي السلام عليكم. هيا دروك شقالنا قالنا قهوة أروما. يطلق روحك، هات شوف حلك، هات حلها، شوف حلها حلها ولا اي شدها شدها من على زوج. ساعة اصبر اصبر ندخل نشوف عند السوبرات هذه وما تحلوها. هيا روح روح، اوف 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 اوف. اروما واش هو ثاني؟ طون جيب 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 جيب. راهم يستنوا ليا في الخدامة. الف حمد. بغينا نوريكم شوية l'ambiance تاع البلاد هنايا. روح روح ادخل. شوفوا لي قهوة أروما مليا، معليش أرواح توفيق أرواح. السلام عليكم يا سي عاونك، اسمح لي كي راك؟ ها زيد فضلك. ها أروما وين نلقاها؟ أروما الله يفتح عليك. ها مليها في القلبة. أرواح توفيق. أروما أروما كاين. وهذه اوسكار اوسكار. ايوا هذه اروما، يعني هاي اروما اروما، هذه هي اروما. هيا روح روح سايقين اروما. زيدو ندو وحده طون باش نحطو هادو هنا الصوالح ما نتقتل بورصة. ندو وحده thon direct Ricamar، c'est le meilleur Ricamar. الفحم الناس كاع راه تسن في الخدامة تاعها. ايوا هذه هي l'ambiance تاع البلاد. انا راني تاني نكشف شوية في شوية تاع الوقت. دوك ندي نوصل توفيق عند جداته. الله نمشي نفطر مع الشيبانيه. اليوم كل واحد يقضى بطريقة، كل واحد يقضى بسابعه. هي تشور عند امها وانا نشور عند امها. الي ايش توفيق، كل واحد يقضى بسابعه. انا اليوم نفطر مع امها وهي تفطر مع امها. ايوه توفيق تقعد عندي ولا تروح عند ماماك؟ تروح عند ماماك ولا تقعد عندي؟ عندي. تقعد عندي؟ لا لا ايدا لا ايدا لا ايدا، ما يقوليش كاع بابا. حل ولدي ساعة طلق طلق روحك طلق روحك نحلك. تمشوا au même temps نخدموا. واه توفيق راه غير كونديا كونديا choco داك راه الحموان ثاني. انا اليوم عطشت. شوف hop là. اي ها موت على هادي توفيق. ايه ايوا هذه هي les DZ youtubeurs. دوك نقطعو الزبدة خلها غاية. دوك نطلعوا نكملوها بال flexi. 43 حروف تاع توفيق. ما بغاش يتصور في هذه تاع شيباني والله ما بغاش يتصور. اما صوالحك ديرين شوية مقرض، قلت لهم صاي اليوم كل واحد في حده، كل واحد طريقه. انا نفطر مع امها، هي تفطر مع امها وانا نقول انا جاي عندي شوية مقروض. البارح عطاتني حبيبات ضربتهم في الليل، راكي جاجه ما شاء الله هذا المقروض، يعني زيدوني شوية اليوم. انا قلت لك هذا ضنا هو هذا، هو هذا هذا طويلة كي دايرة هذا طويلة هذه. رانا في بورجير ذاهبين لاداء صلاة المغرب، ندخلوا نقرا شوية تاع قران وندعو الله عز وجل باش يتقبل منا. والله لا تكسلت والله ما قديت. انا بيا قرعتي تاع الماء باردة، بغيت نشري صغيرة لقيتها حامية. ايوا الحمد لله يا ربي، الحمد لله الله عز وجل. بسم الله.